اسمح لي، اسمح لي. طبعتني يا اخينا، الواحد عايب وانت تطبع فيه. استغفر الله. هنا السلام عليكم، واش راكم؟ لاباس؟ لاباس. ça va لاباس؟ الحمد لله، انت لاباس؟ وشنو هذه؟ معليش اسمع اخينا، شحال من حبيبي هذا يديروا المقني؟ ها؟ 300. ما نقدرش نشوفهم، على بالك ما نشوفش مليح، الا كانت تعيش عينيا ما يشوفوش مليح، الا جيبهم لي لبرا برك نضرب طله يا اخي. معليش جيب لي نشوف برك براحتي، انا عينيا ما يشوفوش مليح. هلا صدق لاباس، ça va لاباس، ça va لاباس. كيما هذا شحال دار هذا؟ 400. هذا 400 وهذا 350. منين نقدر نشوفه؟ معليش تعرف له بالشوفو. ها؟ تعرف له بالشوفو. المهم ندير حماه. ايه انا حياتي كاع في الطير هذا، ربيت الحمام، ربيت الدجاج، ربيت اللوتين اللي راهم في الغابة ربيتهم هذو. هذه لوتو، تعرفها لوتوله؟ لوتوله هذيك كيما نقولوا لها الارنب الوحشي، هذيك هي لوتوله اللي تربى على الجبل. هذيك جبت ها؟ انا ربيتهم. واش بيك انت؟ الله راه عجبوني هادو يا خويا، الله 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 يا خويا، شوف مع بعضهم خويا الله يبارك. والسيفلي تاع مليح. هذوما في مالات، لا في مالات هادي. ايه لا خويا نحتاجو الذكر، ال femelle normalement ما يترباش. وريت شوف هذا ومنا ال mâle هذا. الله يبارك. اخا معليش صديقي ما قلقتكش، انا ما نشوفش مليح وكذا فهمتني. شوف نسقسيك برك حاجة، نقدر نشوفوا est-ce que mâle ولا femelle؟ نعرف له. نعرف له من الاخر، نعرف له. كين ندير هذا شحال دار؟ هذا قلت لك دار 200. انا اعطيني الابيض، الابيض الابيض يا خويا تاع الخير، اخويا تاع السلام. اعطيني هذا الابيض نشوف. هذا اللي من تحت. اصبر، بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. هو نطلع له في الاخر في اسمه. السلام ورحمة الله. باش تشوفوا est-ce que mâle ولا بنتي femelle هذه. ها اصبر اصبر اصبر. ها؟ ها كيفاش؟ اصبر اصبر ها. واش نصبر ما نصبر؟ اصبر دقيقة ها بنت لي. اصلا ما تشوف الساك خويا تشوف الريش. اصبر. اوه هربت. ها؟ ها؟ كيف هربت يا هربت ثاني؟ يا ولدي والله غير تلقيتها راحت، والله تلقيتها راحت قسما بالله. تلقيتها هذه خويا. وريت شوف. ما كان والو، ما كان والو. ها déjà ها طارت هنايا عاود رجعت. عادي. déjà قبضها ما كنتش قابضها سوا. انا بدراهمي راح نشري يا خويا، سامحني يا والله غير سامحني، والله غير سامحني اقسم بالله. والله غير خلعت déjà اقسم بالله، كي شفتها عاودت راحت وعاودت ولات والله غير خلعت. كون ما ولاتش كيفاه؟ خلصها. خلصها خلصها خلصها. استغفر الله يا ربي. هذاك خلعت والله غير خلعت، سامحني والله غير سامحني، والله غير سامحني اقسم بالله غير سامحني. استغفر الله يا ربي يا والله غير دراهمك حلال انت، والله غير دراهمك حلال قسما بالله، وانت وليد فاميليا، والله غير وليد فاميليا. سبحان الله تطلع هنا وتعاود تولي لعندك. لا اله الا الله محمد رسول الله. يا حبيبي والله ما نديرونجيك ما والو، نخلصك نخلصك. ها وري لي هذيك يا حبيبي تعيش. ها هذا ندي officiel، هذا ها والاخر ها. عاد شحال يدير هذا؟ اعطيه لي نديه وخلاص. هات هات هات، نضرب عليه طله وندي. الساعة الاول اصلا ما عرفتش كيف تقلبوا. ماشي دوك انا غلطت ما نشوفش مليح يا اخي، انا كي كنت لداخل قلت لك ما نشوفش مليح. ثاني خرجت لك البرا. الله يحفظك، الله يحفظك اخويا، وري لي هذا برك هذا. وسامحني يا والله غير سامحني، بالك dérangé تك. هاك بالك دير روح لك. اصبر نحكموه مليح انا. voilà هذا mâle، هذا mâle. ها شو كيش تعرفوا ولا mâle ولا femelle؟ ها شوف هذه، ها الاخر زاد راح. هذا ندير. خلاص نديه هذا، نديه هذا نديه. اعطيني كاجه، الكاجات هادو شحال تبيع؟ تبيع 35. اعطيني هذيك نحطوها. ساعدني فيه شوية الله يحفظك حبيبي، ساعدني فيه. راك مرمت ومرمتني معاه يا خويا. خلاص راح نديه يا اخي، قلت لك نديه. calmé معاك، ما تخلينيش نولي في هضره واحدة اخرى. دير ال demi-tour وين جيت، مش عارف اذا جيت من تحت ولا روح شوف صوالحك صاحبي. يا ودي ما تعينيش، واش تدي؟ روح صاحبي، قلت لي دراهم في الطوموبيل، روح جيب دراهم. حاب نبعثوه للسبيطار. يا ودي خليني منه، نبعثوه للسبيطار ما يبعثني هذا ابتلاء، بعثوا لي روح. خلاص صاير، روح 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 عبد الله، روح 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 احكم على روحك، اسمح لنا. روح انا نقول لك اسمح لنا، كاش واحد يقول لك اسمح لنا. طيرت له زوج زواوج وقال لك اسمح لي، روح. ما تخبرنيش انا، ما هضر لي en live direct. ندي القفص هذا نخلصو من بعد نرجع لك من عندي. والله ما تدي، والله غير نخلصك اقسم بالله غير. ما حبيتش تقادر روحك انت يا نخلصك والله. يا سيد زوالي يا اسمع. معليش اعطي له دراهم والله غير خلص. انا نعطي له دراهم، روح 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 روح، انا اللي يخدم الجورينوي. روح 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 صاحبنا، روح. ندي باش نروح. تدي باش تروح يا ودي، واش تدي؟ روح صاحبنا هذا واش بيه؟ خلاص c'est bon، خلاص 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 c'est bon c'est bon. يا خدي وعلينا. خلاص خلاص والله غير سمحوا لي والله. بالك نسمحوش حنا، خلصنا نسمحوا. صاحبي روح c'est bon، مانيش حاب نشوف وجهك كاع صاحبي. روح قصوي يعطيك يا ودي، روح قمسك ما تعرفش. روح جاو الناس دوكا يشروا. دوكا الناس تبدا تتلايم عليا الغاشي هنايا. شوف روح نساو من الداخل يقضيو، خليهم يقضيو à l'aise يا خويا. روح المهم ندير القفص وخلصوا. يا ودي ما تديش القفص يا خويا، عندك بالله نضربك ضربه كبيرة عليا على بالك. ما ندير لي والو. شحال راه يسوى هذا؟ يا خويا نبيعوه. عطينا دراهم، ما عنديش دراهم، ما عنديش دراهم. عندك دراهم؟ ما يمركش ما يمركش ما يمركش. الله يحفظك. من بعد خلصوا فيه، خلصوا فيه. الله نضربوا على بالك والله غير راح نضربك على بالك. لا ما نوليش نعوم والله. روح انا عم فيه، روح غير ها روح خير لك، روح روح بس قاعد تدور هنا. روح روح اسمح لي بابا، اسمح لي اسمح لي شو بابا، اسمح لي. روح لما تروح رايح، انا رايح والله غير رايح، انا رايح. روح لما تروح، روح روح. démarrer démarrer قبل ما تطلع، démarrer. روح نهضر. والله ما ما تهضرش مع سيد قال لك سيد. خلاص خلاص روحوا نتوما. caméra cachée معاه سيدي. ما تزعفوش علينا، هذه غير كاميرا مخفية. صح خويا، واش راح نقول لكم؟ ان شاء الله تصوموا بالصحة والهنا، وان شاء الله يجوز عليكم رمضان نتيك راك معايا، وكما يقولوا ان شاء الله يجوز علينا بالخير يا اخو. ان شاء الله ربي يفتح عليكم ان شاء الله، والسلام عليكم. اللهم امين. خويا قول لهم كلمة. خويا رمضانكم بالصحة والهنا، صوموا وتزيدوا، كل عام وانتم بخير. ما تزعفوش علينا. ما تزعفوش علينا. ربي يحفظك يا خويا اذا غلطنا معاك اسمح لنا. لا لا سامح لي خويا مرمتك زوج. شوف سبحان الله زوج طلقتهم وعاودوا رجعوا دراهمك تاع الحلال يا خويا. الله يحفظك خويا العزيز. ça fait plaisir خويا ربي يبارك فيك. الحمد لله. الله يسلمك. احنا بدينا من والو. ربي يحفظك يا خويا ça fait plaisir.